ما تحلى سهريات رمضان كان بالحاجات البنينه الزمنية متاعنا. عملت لكم اليوم بوزه وسمسه بال fruits secs. زيت 100 غرام فستق سخنته في ال four ورحيته لين ولا pâte. باش نستحق ال 500 مليلتر ماء، باش ناخذ منهم شوية نحل فيهم ال pâte نتاعي مليح مليح، ومن بعد باش ناخذ زوز مغارف نشا، كيف كيف ناخذ شوية من الماء نحل فيه نشا ونصبه على l'appareil نتاعي، ومن بعد نكمل نصب البقية نتاع ال 500 مليلتر ونصبوهم في طنجره ونبداو نطيبوا فيهم كما العادة على نار هادية. وقت اللي تبدا تعقد نزيدوا نص حكه نسلي، وهوني طابت ولات تبقبق، نصبوهم في الكيسان نتاعنا نخليوهم يبردوا. توا باش نتعداو للصمصه. الفاكهة تلقاوها الكل تحت الفيديو. juste زدت 50 غرام سكر poudre bien sûr مغربل، نخلطو كل شيء، ومن بعد زدت شوية beurre noisette لميت بها الفاكهة نتاعي. خليت ورقة ملسوقة الصمصة قصيتها 3 سنتيمتر وعملت كعيبات صغيرين فيها 7 جرامات، نرصفهم في طبق ال four بجنب بعضهم، حطيته على 150 grade، دخلتهم حماروا شوية، وبطبيعة هما سخان والشحور يكون بارد، تنحط لكم تحت الفيديو. وهذوما les verrines نتاع البوزة نتاعي، وهذوما كعيبات الصمصة زينتهم بشوية pistache وشوش ورد. وتوا نقول لكم شهية طيبة.